ايش عنده فوق السطح هذا؟ من يقول ليش عنده؟ اوه، فوق عباك عنده طيور. والله انت جسم، وانت والله خبرتني، 24 ساعة ادور على لازق في السطح مثل خالق قصي، 24 ساعة طير طيور، راح الطير. ايش عندك فوق السطح؟ ما تقول ايش عندك فوق السطح اليوم حبيبي؟ اريد انتحر بسبب تقسيم العراق. ده يضحك على نفسه، ده يضحك علي. امشي عم انزل، امشي، لا تروح تتكسر وابويا موتك، امشي، امي تريد تدزك باش تنتحر. لا، بس انا مقهور لان راح الشعب العراقي يتدمر بسبب بكل اطيافته بسبب الاكراد. بكل اطيافته بسبب الكراد، راح يجي كراجي بكل اتجاهاته. بس سؤال، انت عضو بالمجلس؟ لا. انت رئيس وزراء؟ لا. يا عم تقول ليش اكو حاشر نفسك؟ يلا كاكا، اسمع، هاي تفرقه كاكا، سوي تفرقه، هايلكم الكراد، حجنجلي بجنجلي برميلي بك برميلي برميلي لك برميلي، بس الشعب عمر الشيعة علي، تالي اجى داعش، باقي الدجاجات والطلي. هو انت طلي ولا دجاجة؟ انا دمي يحترق على الشعب العراقي. إيه. هذا ارض العراق. عندك ارض بالعراق؟ ارض بالعراق حتى شو محصلين عالات من الحكومة؟ بس كاكا، هم عيشتهم علينا. خرب عرضك هايدر العباد، ما يجوز من السوالف والله. شنو عيشتهم علينا؟ ماخذين من جيب الخلفوك؟ حاب اقول لك اول شيء رواتبهم علينا. الله. حصة التمويلية علينا. الله. موادهم علينا. الله. مطاراتهم علينا. الله، كل شيء علينا ما شاء الله. طياراتهم علينا. خراب عرضهم، يملكون العراق كل هذول. يعني ايش عبالك؟ والله عم حقه كان طبعا كاكا، انا وياكم طابق كاكا، ما سويت تفرقه كاكا. سمعنا شعر للكردستان العراقي والشعب العراقي كله. احب اقول للعراق، راح اقول كلمة الشعب العراقي، انا ضد الانفصال، جنسيتي عراقية وليست كردستانية. احب اهل العراق واتمنى اعيش جنوب العراق. احب لغة العربية واريد دائما احكي عربية عراقية بشوارع المانيا. من اسمع واحد يحكي عربي عراقية افرح لاني عراقي والعراق وطني. الله. برميلي لك برميلي لي اقليمي لك اقليمي لي تاوي. انا مقهور لان الشعب العراقي يتدمر بسبب الاكراد. يا يابا، بسبب الإكراد راح يدمر.